وصفتنا اليوم ألذ وأطرى وأخف كيكة شاي يومية بطريقة سهلة تناسب حتى المبتدئين أو اللي الكيك ما ينجح بيدهم. راح أحكي لكم على أهم الملاحظات اللي تخلي الكيك ينجح، يكون هش وفاتح من جوا، مستوي استواء مضبوط. قبل لا نبدي، إذا أول مرة تشوفون قناتي أنا اسمي نهرين. إذا حبيتوا فيديو اليوم سووا له لايك، وإذا ما مشتركين بالقناة اشتركوا وفعلوا الجرس حتى توصلكم إشعارات بكل الفيديوهات الجديدة. دائما أول شي نسوي قبل ما نبدي بأي كيك هو أنه نجهز القالب. هنا القالب عندي قطره 21 سنتيمتر، ممكن تستخدمون قالب أكبر أو أصغر، اللي راح يفرق هو ارتفاع الكيك. أدهنها بشوية سمنة من جوا. طبعا السمنة أو الدهن ينطي لون أحلى لكيكات الفانيلا من الزبدة. وللاحتياط خليت ورقة زبدة بالقاعدة حتى لا يلزق عليها الكيك، وراح أدهنها كل زين. ودائما إذا الدنيا حارة خلوا قالب الكيك بعد ما تدهنوه بالثلاجة حتى لا يسيح منه الدهن أو الزبد ويلزق عليه الكيك بعدين. راح نشيله نخليه على جهة. وهسه راح نبدي نحضر مكونات الكيك. المكونات كلها تكون بدرجة حرارة الغرفة، يعني البيض واللبن نطلعهم من الثلاجة قبلها بوقت. أنا هنا قايسة المكونات كلها بالأكواب المعيارية اللي هي 250 مل. إذا ما متوفرة عندكم استخدموا كوب الشاي العادي اللي حجمه بحدود 250 مل، لكن بشرط أنه تقيسون كل المكونات الجافة والسائلة بنفس هذا الكوب. أول شي راح أبدي بيه هو البيض. عندي هنا 3 بيضات بدرجة حرارة الغرفة، أخليها بكاسة كافية حتى أخفق بيها الكيك. أضيف لها كوب واحد من السكر، الحبيبات العادية، وبعدين راح أبدي أخفق السكر ويا البيض. أستمر بالخفق أقل شي 5 دقايق إلى أن يبيض لون المزيج عندي، يتحول لمزيج كريمي. هنا راح يذوب عندي السكر والبيض راح يبيض لونه. كل ما انطينا هاي المرحلة وقتها كل ما حصلنا على كيك فاتح من جوا، ما بيه زفارة، وقوامه كلش حلو. ولما يوصل المزيج لهالقوام بعد 5 6 دقائق من الخفق نضيف نص كوب من الزيت النباتي، أي زيت ما بيه طعم أو ريحة مثل زيت الذرة أو زيت عباد الشمس. وعندي هنا كوب واحد من اللبن الزبادي. طبعا اللبن اللي استخدمه هو اللبن المعلب، مو اللبن البلدي اللي ممكن ينطي طعم أو حتى حموضة قوية. ضفت اللبن والزيت وراح أخفق كم ثانية، حوالي 20 ثانية، بس على قدر أنه تختلط هاي المواد ويا بعضها. وخلص راح أشيل أذرع الخفاقة. وهسه أضيف الطحين. راح أضيف كوب ونص طحين أنخله فوق مزيج الكيك. طبعا النخل ينطينا نتيجة كلش حلوة بالكيك. راح أضيف له ملعقة كبيرة من الفانيلا وملعقتين ونص صغار من البيكنج باودر، يعني تعادل 12 غرام. وأنخل هاي المكونات الجافة فوق مزيج الكيك. النخل يخلينا أنه ندخل كمية هواء زينة مزيج الكيك، وأيضا نتخلص من التكتلات. هنا عندي نص كوب من مبروش جوز الهند، ممكن تستخدمون ناعم ممكن تستخدمون خشن. وإذا ما تريدون تستخدمون جوز الهند ممكن تخلون كوبين من الطحين، يعني كمية المواد الجافة هي كوبين، ممكن تكون كوب ونص طحين نص جوز الهند، ممكن تكون كلها طحين. وهسه راح نخلط مزيج الكيك باتجاه واحد من أسفل الأعلى. ما راح نفرط بالخفق نهائيا حتى لا يتنشط الجلوتين والكيك مالتنا يصير قوامه مثل الخبز، بس على قد إنه تمتزج المكونات تختفي التكتلات وخلاص نوقف الخلط. طبعا الفرن أول ما نبدي نشتغل بهذا الكيك نشغله، يعني الفرن يكون محمى مسبقا على درجة حرارة 180، والحرارة من جوا بس، ونخلي الكيك بالرف الوسط. الكيك أخذ عندي حوالي 50 دقيقة. قبل ما نطلع الكيك نتأكد بعودة أسنان ندخلها، إذا طلعت نظيفة معناها الكيك مستوي. الفرن ما نفتحه نهائيا قبل لا يفوت على الكيك 35 إلى 40 دقيقة. هنا فصلت الأطراف وبعدين قلبته على مشبك، وبعد ما برد تماما أخليه بصحن التقديم. وهسه راح أمسحها بشوية مربى المشمش. طبعا هاي الخطوة اختيارية، بس مربى المشمش ينطي فد نكهة كلش حلوة الكيك الفانيلا، وخاصة إذا بيه جوز الهند. هنا راح أفرش المربى عليه، وبعدين راح أزينه بشوية من مبروش جوز الهند. اللي ما يحب يسوي هالخطوة يسويها يقدمها سادة، بكل الأحوال طعمه راح يكون كلش طيب. وهسه راح نقص الكيك حتى تشوفون قوامها من جوا. دا تشوفون طراوة الكيك كلش مبينة. طبعا الكيك هذا أهش وأطرى كيك ممكن إنه تجربوه. طعمه والنكهة مالته فد شي خرافي، من أنجح وأضبط الكيكات اللي ممكن تسووها. شوفوا اللون اللي ماخذه من الداخل، قطني وأبيض ويذوب حرفيا بالفم. هنا سويت كيكتين، واحدة بمبروش جوز الهند الخشن
واللخاء بمبروش جوز الهند الناعم، بس حتى تشوفون إنه مو كل شي يأثر على القوام. وإذا سوينا الكيكة هذه بدون مبروش أصلا، يعني خلينا كوبين طحين، راح يكون قوامها كلش حلو من جوا، راح تكون قطنية أكثر وبيضة أكثر. هاي الكيكة من الكيكات اللي لما تنحط على الميز ويا الشاي تخلص بساعتها. أتمنى تجربوها، راح تحبون النتيجة كلش هواية وتصيرون تسووها دائما. اكتبوا لي عن تجربتكم إلها بالتعليقات، وأشوفكم على خير في فيديو قريب جاي وبوصفة جديدة.